واش ممكن المجتمع يتقبل الفكره ديال الناس اللي تياكلوا رمضان بصدر رحب عادي ولا لا؟ لا، الرده والدين ديالنا كيقول في الرده ان المرتد خصنا نقتلوه، ماشي غير 6 شهور ديال الحبس، فاش 6 شهور ديال الحبس راه عنده الزره مزيانه. المغرب كنقولوا عباره عباد الحرير. عباد الحريره معناتها هي عباره على شوربه ممتازه. نعرف كليتها قبل ممتازه. انا مانيش مغربي ولكن تونسي، هي حاجه ممتازه. حلقة اليوم غادي يكون موضوعها وكالين رمضان. رمضان اللي هو شهر مميز عند المسلمين وعنده مكانة خاصة على باقي الشهور السنة الهجرية، فهو شهر الصوم اللي كيعتبر ركن من أركان الإسلام، واللي فيه كيمتنعوا على الأكل والشرب باستثناء اللي عندهم عذر باش ما يصوموش. وقت ما كيحل هذا الشهر في بعض الدول الإسلامية بحال المغرب كيرجع النقاش والحديث على وكالين رمضان وعلى الحملات ديالهم اللي كتكون كل عام. اجي ونسمعوا لرأي الشارع المغربي في وكالين رمضان وعلى الحملات ديالهم ونرجعوا نكملوا الموضوع ديالنا. اللي كتقام كل سنه بالنسبه للناس اللي تياكلوا رمضان، هي مزيانه حيت كاينين اغلبيه، كاينين الناس يعني شويه كثار تيفطروا في رمضان، يعني ما يعني مزيانه ديك الحمله الدار يعني كل عام، يعني مزيانه والله شيء حشم. انا نشوفه معناتها اخلاقيا للاسلام ماهوش معقول. معناتها انسان معناتها اعطانا ربي شهر هو ديجا صحه ونزيدوا ما نتخلقوش فيه، مش معقول. انا ما نسامحش، الله ما يسامحش، حتى العبد ما يسامحش، عيب. الله يتوب عليهم غير يخموا شويه باللي ربي سبحانه وتعالى جعل لنا هذا الشهر باش نتوبوا فيه ونغفروا يغفر لنا فيه. الله يتوب عليهم. ما نقدروش حيت كاين اللي كياكل ما كنعرفوش علاش كياكل، كاين اللي هو مريض ولو كيبان لك انسان واقف وهذه لا عنده حجه باللي راه مريض. ما نحكموش على الانسان اللي ياكل، يقدر يكون يصدق، يقدر يكون هو الفرد بينه وبين الله الانسان، ولكن المجتمع عنده قوانين كتمشي من غير الشريعه. قوانين هي من ضمنها هذا القانون ديال منع اكل زعما علنيا في شهر رمضان. خويا حمله، شوف في الواقع هذه الحمله ضد الناس اللي كياكلوا بدون ترخيص من الطبيب، اللي عندهم امراض مزمنه ومن هذا القبيل، شي حاجه من هذا القبيل، فكتبقى مساله مزيانه. بان بنادم كياكل في واضحه النهار وقدام الناس اللي هما صايمين، حنا في بلد اسلامي ما خصهاش تكون. وفي النظريه ديالي انايا انسان، انا تنقول حشومه حرام عليه باش ياكل رمضان، لان الدين ديالو هذا خصو يتبع التقاليد ديالو. شي حاجه اعتياديه كما قلنا اننا نشوفوا هذا الجدال ديال منع الاكل في اماكن العامه في شهر رمضان، واللي كتفرضوا الدوله في المغرب وحتى في باقي الدول الاسلاميه، وكتدعموه بقانون كيجرم هذا الفعل واللي كيعاقب كل شخص كلا او شرب في وسط النهار في الشارع قبل ما تغرب الشمس. ومن بين الحركات التحرريه واللي كتسمى وكالين رمضان، واللي كتطالب بالافطار العلني في رمضان وكترفض الصيام، وكتعتبر هذا القرار شخصي وكيتماشى مع المواثيق الدوليه وحقوق الانسان، وكتستند في هذا الاتجاه الماده 18 من الميثاق العالمي لحقوق الانسان اللي كيمنحها الحق في حريه التفكير والضمير والدين والحق في الديانه والمعتقد. في 2009 تم إنشاء الحركة البديلة للدفاع عن الحريات الفردية بالمغرب، أو ما يسمى بحركة مالي، وهي حركة عالمية نسوية اللي بدات كمجموعة على منصة الفيسبوك اللي غادي تكافح من أجل الحرية الفردية في المغرب، والمؤسسين ديالها ناشطات في مجال حقوق الإنسان، من بينهم زينب الغزوي وابتسام الشقر. هذه المجموعة غادي تنادي بإلغاء المادة 222 من القانون الجنائي المغربي اللي كيعاقب بالسجن لمدة 6 شهور وبغرامة مالية كتراوح ما بين 12 حتى 120 درهم. كل شخص معروف عليه أنه مسلم وفطر علنا في رمضان وبالنهار في مكان عمومي وبدون عذر شرعي. ومن هنا بدات الحركه ديال وكالين رمضان كتوعد بمبادرات غير مسبوقه كل سنه ملي كيقرب رمضان من اجل الدفاع على اللي كيسميو حقهم في الاكل والشرب والتدخين في الفضاءات العموميه، مع وقف المتابعات القضائيه ضدهم.
لكن ملي كنقولوا الفضاء العام فهنا كيصطدموا هذا الادعاءات الحريه مع المجتمع اللي الغالبيه ديالو مجتمع اسلامي وعنده ثقافه اسلاميه، وبالتالي زياده على صدامهم مع القانون كيصطدموا كذلك مع الرفض من المجتمع اللي ممكن يتعرضوا فيه للتعنيف او اللي كيتسمى بشرع اليد. كنا كنعرفوا باللي في المجتمعات الشرقيه التقاليد والدين شي حاجه صعيب يتم النقاش فيها. هادشي علاش بغينا نسمعوا الراي ديال عينه من الشارع المغربي، واش ممكن المجتمع ديالنا يتقبل فكره وكالين رمضان ياكلوا علنا في الشارع؟ واش ممكن المجتمع ديالنا يتقبل فكره وكالين رمضان ياكلوا علنا في الشارع؟ تتهضر على المجتمع زعما غير ممكن زعما كيتقبل الناس ياكلوا في الشارع. غير هي التوعيه مزيانه، ولكن باش تقول لي العقاب ماشي حنا نعاقبوا، الله اللي تيعاقب سبحانه وتعالى، كنخليو العقاب لله سبحانه وتعالى. نوعيو داكور، ولكن باش نعاقبوا لا، العقاب لله سبحانه وتعالى. نوعيوه مزيان باش ياخذ الحذر باللي الله سبحانه وتعالى جعل لنا الشهر المبارك. واش ممكن المجتمع ديالنا يتقبل فكره وكالين رمضان ياكلوا علنا في الشارع؟ لا، حرام في الشريعه الاسلاميه هذا الشيء كاع. شنو هو الحل في النظر؟ الحل في نظري اللي تياكل رمضان العقوبه ديالو خصنا نلزم عليه شهر ولا شهرين ديال الحبس. واش ممكن المجتمع يتقبل فكره وكالين رمضان ياكلوا علنا في الشارع؟ لا ما يبقاش، ما تسماش دوله اسلاميه، زعما شي حاجه بحال قلتي علمانيين ولا شي حاجه، ولكن حنا عندنا مبدا اسلامي. هاد بنادم ياكل من برا، علاش يبغى ياكل من برا والناس صايمه مور صايمه با صايم؟ اشنو زعما انت لا كنتي كاع مثلا كافر اعطي ولا شي حاجه بينك وبين سير احترم القانون. دابا البوليس شي حاجه مثلا الشراب كندا تقول لا يشدوني بوليس، ولكن هذه لا ما يكون داك الشيء مباح لا ما يكونش هو مباح واش ممكن المجتمع يتقبل الفكره ديال الناس اللي تياكلوا رمضان بصدر رحب عادي ولا لا؟ لا، الرده والدين ديالنا كيقول في الرده ان المرتد خصنا نقتلوه، ماشي غير السور ديال الحبس، باش السور ديال الحبس راه عنده الزره مزيانه. وانا كنشوف زعما غير مقبوله بالنسبه للدين ديالنا حنايا، هي غير مقبوله، حرام على الانسان ياكل رمضان. في 2019 بانت حركه ما صايمينش واللي لها نفس النهج ونفس التحدي، وكانت السلطات المغربيه تعاملات بحزم معهم وقامت بفض كل التظاهرات اللي كيعنوا عليها. وزير العدل انذاك محمد اوجار ما دارش حتى شي تعديل، واعتبر انه الصيام ديال رمضان او الافطار كيبقى مساله شخصيه كتخص الانسان مع ربه، واللي بغى يمارس الحريه ديالو فعنده كل حق، بشرط ما يستفج المسلمين اللي صايمين بالافطار علنا في الشارع. فكانت هذه اشاره لعدم الرضا على هذه الحركه، واللي حتى الاغلبيه المسلمه في المجتمع المغربي في نفس الفكر اللي قدمه وزير العدل. لكن مع ذلك غادي تخرج شخصيات مؤثره من المجتمع المغربي اللي غادي تتقبل ثقافه الاختلاف والحريه، من بينها المثقف العلماني الامازيغي احمد عصيد اللي غادي يجي بمنطق مختلف ويشوف باللي المصطلح ديال الافطار العلني في رمضان هو مصطلح فقهي كيهم غير المسلمين، في حين انه كان ممكن استعمال مصطلح اخر اللي هو الاكل في رمضان، باعتبار الناس اللي كياكلوا في رمضان ماشي مسلمين. وينتقد كذلك سياسات الدوله اللي كتعتبر كل المغاربه مسلمين. وصرحت نبيلة منيب الأمينة العامة ديال الحزب الاشتراكي الموحد لجريدة فبراير أن 99% ديال المغاربة أو الأغلبية الساحقة كتقول باللي هي مسلمة، لكن حسب رأيها أن الشخص ممكن يقبل الرشوة مثلا في رمضان وما يقبلش يشد الشوكولاتة يأكلها، مع استثناء البعض اللي كيبحثوا في الدين وكيمارسوه بالطريقة التقليدية وكيبحثوا كذلك على التوازن الروحي، حيث الله ما كيتعبدش بالجهل. وقالت باللي حنا في مجتمع كيخصو يامن بحريه المعتقد في اطار ثقافه القيام بدل الرياء. وصرحت كذلك نزهه الصقلي السياسيه اليساريه في حزب التقدم والاشتراكيه لجريده هيسبريس باللي الشعب المغربي منفتح وكيتقبل الافكار، في حين ان ممثلي الامه محافظين
وقالت بخصوص الافطار العلني في رمضان باللي القانون خاصو يرفع يدو على هذا الفعل، حيث كاينين اسباب كتخلي الفرد يفطر في رمضان، وان الحريه هي الاصل في الاشياء وكل فرد مسؤول على الافعال ديالو. وزادت وضحات اكثر باللي اللي كيفطر في رمضان شغلو هذاك، وماشي من حق اي واحد يسولو على الاسباب، وباللي العنف في المجتمع مرفوض. هذا التضارب في الاراء حول الظاهره ديال وكالين رمضان سرعان ما كيتلاشى مع نهايه هذا الشهر اللي هو خاص وفريد عند المسلمين، وكيبدا الحديث على الاشخاص اللي كيبينوا ايمانهم وتعلقهم بالدين غير في رمضان، والحديث اكثر على عبادين الحريره. غنمشيو ونشوفوا واش الشارع المغربي كيعرف هذا المعنى ديال هذا المصطلح ديال عبادين الحريره، ونرجع معكم. عباره ديال عبادين الحريره علاش كنقولوها ولمن كتقال؟ كيفاش عبادين الحريره؟ كاينه عباره ديال عبادين الحريره كنقولوها الناس يمكن اللي تيصليو غير في رمضان ولا لا، الناس اللي تيقولوا بحال هكا هادو عاد تيخربقوا، هادو ما عاد تيقولوا الهضره هكا كيبغيو يجبدوا بالباله وصافي الصداع. اما الحريره هذا كاينه في التقاليد ديالنا حنا من بكري، هادي راه من العصر ديال جدودنا حنايا. عبادين الحريره هاد العباره لمن كتقال وعلاش كتقال؟ تتقال على قبل الناس اللي ما تيصليوش رمضان، هادشي علاش يقولوا عبادي الحريره. هادشي اللي شنو الراي ديالك في هذه العباره؟ والله العباره هذه مش معقوله. كل صفه او رمضان ولا شهر الصلاه، لا الناس كل 12 شهر. شو الداعي باش يجي يوم شهر رمضان ويصلي؟ علاش ما يصليش كامل الشهر؟ عيب. معناتها هو التكمله داكوردو فيه شهر تقوى، شهر عباده، شهر كذا، ولكن سنه كامله تكون فيها شهر العباده وشهر سنه. هذا هو الامتياز نتاع الانسان، ولازم يكون بعقله. نقولوا هذه العباره عبادين الحريره. عبادين الحريره نقدر نقول الناس كيفكروا بزاف في الاكل وفي هذا، لان الشهر المبارك السعيد رمضان ليس باش يفكر الانسان في الحريره وفي هذه وفي الاكل الكثير. ماشي لازم نغيروا في الاكل ديالنا، ناكلوا كعادي كانك كتاكل وكتشرب عادي. عباره ديال عبادين الحريره لمن كتقال وعلاش كنقولوها؟ عبادين الحريره كنقولوا على الناس اللي كيتعبدوا الله غير في الشهر ديال رمضان، والله موجود في العام كامل، ولكن هذا ما كيمنعش ان الناس يزيدوا يتقربوا من الله في شهر ديال رمضان، لان هذا كيكون كيف ما تنقولوا غير ليله منه راه خير من 1000 سنه. شكرا. لمن وعلاش تنقولوا هذه العباره ديال عبادين الحريره؟ علاش كنقولوها ولمن كنقولوها؟ الحريره هي غير زعما حيت في رمضان كيكثر الصلاه، عباد الله كيصوموا واخا ما كيصليو ديك الوقيته تيوليو يصليو في رمضان. وزعما هو مزيان الانسان كيبقى تدريجي. هو الاسلام هو نهار نزل بالتدريج، قطع الشرب بالتدريج، قطع اي حاجه بالتدريج. ولهذا الانسان تا هو راه تيعاصر دابا، ماشي تيعاصر على حسب ذاك الوقت، تيعاصر الافكار الحضاره. هاد العبادين الحريره ما خصهاش تقال اصلا، ما كايناش في القاموس، ما خصهاش تقال. وكيقولوها زعما الناس اللي ما كيصليوش نهار فاش كيجي رمضان كيبداو يصليو، كيقول لهم راكم عبادين الحريره، زعما كتصليوها من رمضان راك عباد الحريره. هي ما خصهاش تقال، نورمالمون ما خصهاش تكون عندنا كاع بصفه نهائيه. عبادين الحريره ما كايناش عبادين الحريره، عبادين الله وصافي. تنعبدوا الله ما تنعبدوا حاجه اخرى. من اللي كيسالي شهر رمضان كتشهد المساجد في المغرب تراجع كبير في عدد الناس اللي كيصلوا فيها، وهنا كيولي الحديث على عبادين الحريره اللي هما فقط كيصوموا في رمضان وما كيصليوش، وكيتم ترديد بعض العبارات بحال صلى رمضان وبدا مرجان. وحسب ما قال في جريدة الصباح المغربية كيولي الحديث في المجتمع على أن الأغلبية في هاد عبادين الحريرة كيبنيو الغيرة ديالهم على الموروث الديني وعدم تقبلهم لوكالين رمضان والهضره بلسان التقوى والورع، واللهم ان هذا منكر غير في الشهر ديال رمضان، في حين انهم ماشي ملتزمين بالصلاه السنه كلها، وغير كيفوت الشهر كيرجعوا الحاله ديالهم القديمه. وهنا كيدخلوا الناس التحرريين والحقوقيين وكيأكدوا بلي العقيده او الدين هي فعلا مساله شخصيه، باش ما نسقطوش في مشكل التظاهر والتلون والنفاق الاجتماعي. قبل ما نختموا هذه الحلقه خلينا نشوفوا اش كيقولوا الناس في الشارع على اللي كيفطروا نهار رمضان سواء في السر او العلن.
نسمعوا بعض الرأي ديالهم. شنو في رايك أي. الناس اللي كيفطروا في رمضان اي سواء في السر او العلن؟ لا مش معقول، انا ما نسامح الا المريض. لا هو ربك يشوفك، ولكن الواحد يكون مؤمن بالله. اذا فطر سبب واحد هو المرض اللي يخليه ما يفطر، ما البقيه ما يسمح ما يسمح، ما هوش خلقنا وما هوش خلق المسلمين اعلان ولا مش ممكن تقول على اللي كيفطروا في رمضان سواء في السر او العلن؟ وهذاك الشيء بينه وبين الله، بينه وبين الله. ما بنادم اللي تيخاف الله راه ما يديرش هذا الحساب هذا. اشنو ممكن تقول لنا على اللي كيفطروا في رمضان سواء في السر او العلن؟ اختي اش نقول لك، يعني اذا كان ما مريض ما والو، يعني شويه ديك تكون شويه خايبه كما تنقولوا. يعني ما يقدر المجتمع يتقبل الفكره كانها عاديه ولا لا؟ لا تقبلهاش، حتى شويه ناقصه يعني حشومه. شكرا. وراه هذاك كل انسان والامور ديالو، كل انسان ونفسه. الانسان اللي تيخاف الله راه تيعرف اش يدير، كيتبع الدين ديالو على الطريقه الاسلاميه. هذا الشيء اللي كاين. شكرا. حلقة اليوم سالات، لكن ممكن تشارك بالرأي ديالك في الموضوع من خلال التعليق، وما تنساش تعمل جيم والاشتراك وتفعيل الجرس باش توصل دائما بالجديد. وإلا حابب نتكلم على موضوع من المواضيع واللي كتشوف فيها احتياج نتكلم عليها، فقط اكتب في التعليق ونشوفكم في الأسبوع الجاي في نفس التوقيت.